غادي نشوفوا التحركات ديال اشرف حكيمي في مباراة باريس سان جيرمان وبرشلونة في اياب دوري ابطال اوروبا. هنا غادي يشوف مبابي بانه ماشي في hors X foot. قدم ماتش كبير حصل فيه على 7.3 نقاط المقابله. كما كتشوفوا هذه الخريطة الحرارية والتحركات ديالو وسط المقابله، كان كيطلع بزاف كما كتشوفوا، عاون الهجوم البارح بزاف، وكان كيدخل حتى العمق ديال الملعب من وسط الميدان وحتى قدام مربع العمليات. هذا الشيء اللي اداه بانه يساهم بجوج اهداف ديال فاتينيا وديال مبابي، احنا غنشرحهم في الفيديو. وكان غادي يمكن انه يسجل بيش ديك التيرا اللي تيرا كون ما كانش تير شتيغن شدها، كانت فرصة محققة ديال تسجيل تيرا بالجهد frappé و cadré لتحت، ولكن تير شتيغن شدها بصعوبة كانت غتسجل. المهم غادي نشوفوا كيفاش ساهم في الهدف ديال فاتينيا والهدف ديال مبابي بالشرح المفصل. X foot. شوفوا معايا الخدمة اللي دار حكيمي في البيت الثاني ديال فاتينيا. شوفوا المدافعين كي واقفين، المدافع الاول واقف مع اسينسيو، المدافع الثاني مع فاتينيا، بقى حكيمي بوحدو غيتلعب ليه ال passe. هنا غيشد كرة وغادي يسحب معاه ثلاث المدافعين ديال البارسا ويخويو premier poteau، هكا خوا فاتينيا المساحة باش يستأنف ويتسدد على المرمى. X foot. غادي نشوفوا خدمة اللي دار حكيمي في البيت الرابع ديال مبابي. هنا كما كنشوفوا غادي يضغط اللي حامل الكرة، هنا غادي يقطعها مبابي وغتبدا المرتدة. غادي نوقفوا على هاد اللقطة اللي حكيمي غيستلم فيها مع ثلاث اللاعبين، غادي يضربوا ب sprint واحد. هنا غادي يشوف مبابي بانه ماشي في hors-jeu وغادي يعطيه passe، غادي يخليه راسو راس الجول. الخوت حتى هنا سالا الفيديو، ما تنساوش التشجيع ديالكم بشي j'aime شي commentaire و partage باش ديما نستمروا بتسليط الاضواء على المهاجمين ونشوفوا التحركات ديالهم والاخبار ديالهم. يلا الخوت تهلاو. انتهى الكلام، انتهى الكلام. X foot. مسك الختام.